شرطه مديه، تفضل. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. تفضل. حبيت نبلغ على واحد السيارة راهي abandonnée هنايا من الصباح وراها ما بانش ابيزا. وين المكان وراي؟ كيما المتحف، قدام حيرو رابلي، كيما المتحف. السيارة وشنو هي؟ سيارة ابيزا 2013، l'année تاعها، بيضاء اللون. رقم التسجيل تاعها اين يمكن؟ لحظه، رقم التسجيل واحد. نعم. 21. هذه شحال عندها وهي ثم؟ راهي من الصباح، بالك من 10 تاع الصباح هي abandonnée هنايا، ما جا حتى واحد ليها. هي شكرا اخي، المهم ما تقربوش ليها، خلوها في المكان هذا، دوك يتصلوا بها الزملاء ثم. واحد دري. هادي. هذه. شو دوك نديبيشي لك موبيل، عندك véhicule suspect، véhicule suspect كيما قطع. شو دوك نديبيشي لك موبيل وتشكل عين المكان. شرطه، تفضل، الو. ملاقات مع السلام ورحمة الله. الحمد لله، الله يسلمك، تفضل اخي. كان véhicule suspect ثمايا abandonné. لا، marqué عندك numéro تاعي جبت 025. شو avancez كيما تسمع فيا؟ كاين véhicule suspect. 75. Suspect de marque ابيزا، ابيزا blanche. 81. ابيزا blanche. شو دوك يدير corps de sécurité، دير corps de sécurité. 36. مع المجموعة ونطودي تقربوا الفرقة المختصه. 025. ابيزا blanche 205 intérieur. شكرا شكرا. اك pointer، عطيني pointer. نعلمك راني قمت بتفتيش السيارة المشبوهة والنتيجة سلبية. علاش من جهتنا non fiché، véhicule non fiché، كي يكمل الاجراءات راسي. واصل واصل ومنعمل بها، ثم نسلموها للزملاء تاع.